على داك الشيء حنا بكل بساطه تنقول اليوم ان الذين يقاومون الاصلاح هم موجودون ويشتغلون كما نشتغل. اللي مطلوب منا اليوم وانه ملي تجي دير بالفعل داك البيلون بالنسبه للاخوان اللي في الاقتصاد، ما يدير لاكتيف والباسيف، يكون عندك في لاكتيف زايد شويه على الباسيف، وتنقول واخا زايد شويه لانه السي عمر هو اسبق مني في الاقتصاد وتعرف بانه راه ما يمكنش نقولوا الا صلحنا 10% راه صافي راه بعدنا وباقيين 90%. الا صلحنا 10% راه حنا تنقولوا حسنا الوضع ب 10%، وسنعمل ان نحسن ال 10% في 5 سنين المقبله باش تولي 20، وربما 15 عام تولي 30. هذا هو اللي مطلوب منا الان. مطلوب منا بالفعل ان نشتغل في اطار التدرج بهذا السياق. والذي كان ينتظر انه تكون عندنا شي عصا سليمان ولا شي حاجه غتجي العداله وغيجي الكيران وغيجي ما نعرف شكون وغيدير هادي وغادي مروا بسلام، لا يستقيم هذا الكلام، لا يستقيم هذا الكلام. قولوا لي شي دوله اصلحت في 5 وفي 10 وفي 20 وفي 30 وفي 40 وفي 50 سنه. غير صحيح. الذين يتحدثون عن النموذج التركي خاصهم يرجعوا للجذور ديال النموذج التركي. تركيا ما بداتش في عهد اردوغان، ما بداتش في عهدو. تركيا بدات من جاء اتاتورك. اسمعوا مزيان، من جاء اتاتورك وحررها من عقليات ما زال عندنا حنا اليوم. خلينا من داكشي اللي جاب ديال العلمانيه، تنهضر عن النمو، ما تنهضرش على الدين وعلى الاسلام. حررها من عقليات اللي اليوم هي اللي عندنا تركيا. اش يجيو الاخوان وتيقولوا لي تركيا، واش تعرفوا بان الاخوان في تركيا ساهموا ب 92% في الانتخابات؟ يلا هذا راه الشعب التركي اللي ما بداش اليوم. واش تعرفوا ان الاتراك مازال تيحيوا الرايه اليوم التلاميذ ديالهم في المدرسه 4 المرات في النهار، 8 و12 و2 و6. واش تعرفوا ان الاتراك اللي تيمشي يشد الطوبيس اللي تيتكلم عليه السي رشيد، تيجي له الكونترولور وتيقول له الطوبيس عمر، اخو تيكون داير رجلو طالع في الطوبيس وتيقول له هذاك راه عمر تسنى، تيهبط رجلو ويرجع يتسنى 4 ساعات ولا 20 دقيقه باش يتقبل الطوبيس الاخر. نهضركم على تركيا. تركيا ماشي هي ديال هذه 12 عام ديال البلديات ديال اسطنبول. تركيا راه عندها من 1925 1926 عندها ما يزيد عن 80 90 سنه. هذاك الشيء حنا تنقولوا لكم اليوم. بدينا المشروع ديال الاصلاح راه عنده مسار، وبغينا المغاربه اللي غيكونوا في 2050 ان شاء الله رب العالمين غيكونوا في المستوى ديال الافضل ما هو موجود باش يديروا هذا الاصلاح اللي بغيتوه نتوما واللي بغينا حنا. هذا هو دابا السؤال كيف يجب ان يطرح. لا يمكن ان نحصل على النتائج اللي عند الاخر الوغ كل المدخلات ليست هي المدخلات ديالنا.